السلام عليكم، كي دايرين؟ مزيانين؟ لاباس عليكم؟ اللهم اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بسم الله توكلنا على الله. اليوم جيت نشارك معكم الزيتون مشرط بطريقتي، الطريقة اللي كنديرو انا واللي كنت كنشوف يما الله يطول في عمرها كديرو. عندي انا كنت بديت كنجيب الزيتون كنغسلو ونقيه مزيان، اصلا هذا كان عندي في الدار، يعني جبتو ديك النهار. المهم ديك الساعة كنبدا كنجيبو ونحطو. من الاحسن تخليوه في الماء باش ما كيتبدلش ال couleur ديالو، باش كيبقى هايدا ال couleur ديالو ملي كتحطوه فوق الميسه كيجي غزال. كنضربوه بالموس ثلاثة ضربات هكذا، ساهل دغيا. تجبرك جالسة مع التلفازه ولا كتهاوي وانتينا كذا تشرط، تعمل له ثلاثة ضربات ولا جوج، ها ساهل دغيا تساليه. كنبقاو نديرو هيدا حتى كنساليو الكمية اللي عندنا دغيا، ماشي شي حاجة رباط، ماشي شي حاجة صعيبة. ها ساهل، جالسة وانتينا كتضرب هايدا، ها وانتينا كتضرب هايدا بالموس ثلاثة الشرطات ولا جوج ماشي مشكل. ها هذه كبيرة نديرو لها ثلاثة، اللي صغيرة نديرو لها جوج ولا ثلاثة، ها ماشي مشكل ساهل. ملي كذا تساليه كتبقى دير هكذا تتسالي الكمية اللي عندك، كيلو ولا جوج ولا ثلاثة. ديك الساعة ملي كتسالي الكمية اللي عندك كاملة كتجيبو قدامك وكتجيب القرعة اللي ماشي ديرو فيها. انا جبت غادي صغيرة، قرعه كبيرة ولا اللي عندك. كتجيب واحد القرعة كتعمرو فيها، كتعمر ديك الزيتون فيها هايدا، كتكون معقمه القرعة مزيانه، او اي قرعه زيتون ماشي بحال مخللات اخرين، هو كيصبر صراحة. كتعمر الزيتون ديالك هنا كامل، تتعمر القرعة ديالك اللي غتعمر. ها انا ديك الساعة نديرو فوق القرعة الاخرى عندي. ملي كتعمر القرعة ديالك كتعمر عليها بالماء، كتعمر عليها الماء حتى كتعمر وتغطي عليها. ها تغطي عليها وتحيدها. كل صباح تبدل الماء، كل صباح تبدل الماء. سيمانه 10 ايام كتجبروا حلا، كل صباح تخوي هاد الماء منو هادو هايدا تخويهم في تيبو وتعمل له الماء اخرين، عاود عمر الماء اخرين مزيانين نقيين. ها عاود الصباح اخر حتى تكمل سيمانه ولا 10 ايام كتجبروا حلا. ملي كيكمل سيمانه ولا 10 ايام كتجيبو. انا عندي هنا وحده حلوة، ها هذا حلو كنجيبوه كنصفيو له ديك الماء. دابا دوز عندنا 10 ايام كنزولو له ديك الماء وكنديروا له الماء اخرين نقيين. انا عندي هنايا الماء ها في هذاك غنزيد فيهم، لحقاش القرعة صغيرة درت هنا ماشي شي حاجة، نزيد فيهم واحد العصير ديال واحد الليمونه، العصير ديال واحد الليمونه، ونزيد فيهم واحد شوية د الملحة، الملحة شوية ماشي بزاف حيت قليله. صافي ملي كنخلط هاد الشيء هاد الملحة وهذاك مزيان ونعمر عليه، نعمر على هاد الزيتون. انا هيدا كندير له، اللي بغى يدير له، انا هيدا كندير له، اللي بغى يدير له التشرميله ولا يدير له شي حاجة ماشي مشكل، دير له، تقدر دير له اللي بغيتي. الصراحة كيجي زوين بهاد الطريقة. انا كندير له غير الماء والملحه والليمون، ولادي ما كيبغيوهاش بالتشرميله ولا بشي حاجة. ها دابا كندير له هيدا، نزيد عليه نقيطه الزيت، نقيطه الزيت باش ما كيبقى زوين من الفوق. ها صافي وكنخليه، كنهز بالمعلقه. ملي نجي تهزي هزي المعلقة ولا بالصفايه ولا بشي حاجة، ما تهزيش بيدك، هزي المعلقة اللي خصك تاكل والاخر كتغطي عليه. كيبقى شحال ما هذيك هايدا. دابا صافي ملي نجي نجيب معلقه اللي خصني ناكل، نجيب طبسيل المعلقة. ونحط نهز هيدا. ونحط التفصيل ديالي اللي ماشي نحتاج وصافي، واللي بقى نخليه عاود نغطي عليه مزيان ونخليه، ها نغطي عليه ديك الساعة مزيان ونخليه، وكيبقى زوين وكيصبر شحال ما بغيتي. هذه هي طريقتي في الزيتون المشرط. مرة اخرى نشارك معكم مسلاله ما كنديرو انا، ولادي ما كيبغوش تشرميله، ولكن الا بغيتي تشرملو راه تقدر تشرملو اللي كتعجبو الثومه بالزعتر. انا الزعتر كنديرو له شي مرة كنديرو في كموسه ونحطو معاه كيطلق فيه النسمه كيجي زوين. دابا ما عنديش، ايوا هادشي ما كان. يلا الله يعاونكم.